صادفتهم قوما كروت ذلة فجعلتهم كسبيكة لقياني حتى سنا بر كمثل حديقة عذب الموارد مثمر الأغصان عادت بلاد العرب نهب نضارة بعد الوجا والمحل والخسران كان الحجاز مغازل الغزلان فجعلتهم فانين في الرحمن شيان كان القوم عميا فيهما حسب العقار وكثرة النسوان أما النساء فحرمت إنكاحها زوجا له التحريم في القرآن وجعلت تذكرة المدام مقربا وأزلت هانتها من البلدان كم شارب بالرشف دنا طافها فجعلته في الدين كالنشوان كم مهدث مستنطق الإيدان قد صار منك محدث الرحمن كم مستهام للرشوف تعشقا فجذبتهم جذبا إلى